الله يعطيكم العافية طلاب الكيمياء العام 2. الآن رايحين نبدأ محاضرة جديدة، ورايحين نبدأ ب section 14.3 اللي هو about heterogeneous and homogeneous equilibria. المرة السابقة، بالمحاضرة السابقة، كنا بدأنا ب chapter 14 وشفنا المفهوم العام لل chemical equilibrium، والآن رايحين نشوف حالتين من ال chemical equilibrium اللي هم ال heterogeneous وال homogeneous equilibrium. Alright. بالمناسبة، equilibria جمع equilibrium. الكلمات اللي أصلها لاتيني بتنجمع بهاي الطريقة، إذا كانت نهايتها IUM بتصير IA. على أي حال، هذا تفصيل صغير. So بنقدر نعتبر التفاعلات ال chemical equilibrium انها بتندرج تحت صنفين، خليني اقول، او two types. ال type الاول بنسميه homogeneous equilibrium، وهذا النوع involves ال reactants وال products in a single phase. بذكركم انه phase معناها a homogeneous part of the system, okay. وهذاك الجزء المتجانس من اي نظام. فاذا كانوا ال reactants وال products كلهم in a single phase، ب phase واحد، بطور واحد، كلهم متجانسين، then بنسمي هذا ال reaction او هذا ال equilibrium بنسميه homogeneous equilibrium، زي مثالنا الاول قاعد بنعيده اكثر من مره هون، اللي هو تفاعل carbon monoxide with 3 moles of 1 mole of carbon monoxide with 3 moles of hydrogen in equilibrium with 1 mole of methane and 1 mole of H2O. لاحظوا هون كل ال reactants وال products are in the same phase, are in the same state, which is the gaseous state. وبالتالي this type of homogeneous equilibrium is or sorry, this type of equilibrium reaction is a homogeneous equilibrium, right? The second type of equilibrium بنسميه heterogeneous equilibrium, okay. والان اعتقد ان الامور بينت ان a heterogeneous equilibrium, it involves reactant and products in more than one phase, okay. ال reactants وال products ما بيكونوا كلهم بنفس الطور. على سبيل المثال، ال calcium carbonate is in equilibrium with calcium oxide and carbon dioxide, okay. هذا ال reaction، بالمناسبة، هذا ال reaction اللي هو تفاعل الجير، ال calcium carbonate اللي هو الجير، الحجر الجيري، الحجر الابيض او الطباشير بكل بساطة، مع حرارة عالية بيعطينا carbon oxide، sorry، calcium oxide، okay، وغاز اللي هو CO2. الان لاحظوا انه ال calcium carbonate هون is in the solid state، ال calcium oxide كمان is in the solid state, while CO2, the gas, is in the gaseous state. وبما انه هون في عندي اختلاف بال state، في عندي اختلاف بال phase، طور مختلف، عندي طورين مختلفين هون، two different phases or two different states, then by definition هذا ال reaction بنسميه heterogeneous equilibrium, alright. كان ممكن ايضا يكون عندنا مثال اخر بال heterogeneous equilibrium، يكون عندي على سبيل المثال some reagents are in the liquid state and the other are in the gaseous state, or some reagents are in the solid state and the other are in the liquid state, whatever. في حال اذا كان عندي اي chemical equilibrium بيحتوي على different phases، then هذا بنسميه heterogeneous equilibrium, okay. الان النقطة المهمة، لازم نعرف انه في حالة اذا كان عندي pure solids or pure liquids، احنا ما عندنا مثال هون على liquid، ولكن الكلام هذا ايضا منطبق على ال liquid، في حال اذا كان عندي different states او heterogeneous equilibrium. So اذا كان عندي the case of pure solids and pure liquids، pure liquids هون المقصود فيها انه مش aqueous solutions, okay. Then بنقدر نعتبر انه ال concentrations لهدول ال solids وال pure liquids are constant، ما بتغيروا. حقيقة هو بصير في تغييرات، ولكن تغييرات طفيفة جدا ما بتأثر على ال equilibrium. على أي حال، احنا بنفترض انه ال concentrations of solids and pure liquids are constant، وهذا بيعني إنه ال equilibrium will not be affected by solids and pure liquids in a heterogeneous equilibrium. إيش يعني كل هذا الكلام؟ هذا الكلام يعني إنه إذا بدي أجي أحسب الآن ال equilibrium constant Kc, alright, heterogeneous equilibrium زي هيك، عوضا عن إني أكتب ال equilibrium expression as the multiplication of the concentration of all the products raised to the power of their stoichiometric coefficients، تقسيم ال concentration of the reactants raised to the power of their stoichiometric coefficients. لا، ما بعمل هيك، وإنما بنعتبر إنه the concentrations of solids and pure liquids is equal to 1، وهاي القيمة ما راح تأثر إذا على ال equilibrium constant، وبالتالي بنكتب ال equilibrium constant فقط in terms of gaseous solution. بهذا المثال in terms of gaseous solution. تلاحظوا هون لأنه هاي المادة عبارة عن solid، هون لأنه هاي المادة عبارة عن solid أيضا، ما كتبنا ال equilibrium constant in terms of these two reagents، تمام؟ لأنهم solids. وإذا كان عندي بمثال آخر، إذا كان عندي pure liquid كمان، okay، مش مادة ذايبة بالمي aqueous solution، لا، إذا كان عندي pure liquid أيضا ما بيدخل بتعريف ال equilibrium constant. بالتالي هون بال equilibrium constant لهذا ال reaction كتبناه فقط in terms of CO2 اللي هو gas. Okay. بالمقابل لاحظوا إذا بدنا نرجع لل homogeneous equilibrium، لاحظوا إنه بهذا ال type of reactions إذا بدنا نكتب، كتبنا قبل هيك ال equilibrium constant له، ولكن بذكركم إنه إذا بدنا نكتب ال equilibrium constant for this type of reactions which is homogeneous type equilibrium, then ال Kc راح تكون in terms of all the products and all the reactants. All right, simply لأنه ما في عندي pure liquids and solids. الكلام اللي ذكرته فقط بينطبق على حالة solids وال pure liquids إذا كانوا موجودين عندي ب heterogeneous equilibrium reaction, then we do not write the equilibrium constant in terms of these solids and these pure liquids. نفترض إنه their concentration is equal to 1, or نفترض إنه their concentration is constant، وبالتالي ما بيغير من قيمة ال Kc، وكأنه إحنا قاعدين بنعوض قيمهم بواحد. Alright؟ هذا ال section بسيط جدا، ما في أفكار أخرى ممكن نحكي عنها. تمام، الآن رايحين ننتقل ل الجزء الثاني من هذا ال chapter، ورايحين نشوف كيف ممكن انه نستخدم ال Kc ونستفيد من قيم ال Kc. ورايحين نشوف ثلاث استخدامات لل Kc. اولها اللي هي interpreting the equilibrium constant, qualitatively interpreting the equilibrium constant، يعني بمعنى اخر ايش المعلومات اللي بنقدر نحصل عليها من ال equilibrium constant. اذا كان في عندي reaction معين، اي reaction، وكانت عندي قيمة ال equilibrium constant، قيمة رقمية موجودة عندي، كيف ممكن أعرف من هاي القيمة معلومات عن هل في عندي reactants أكثر من ال products at equilibrium طبعا، أو في عندي products أكثر من ال reactants at equilibrium. هذا الموضوع أشرنا له بشكل سريع لما عرفنا ال equilibrium constant، ولكن الآن نحكي عنه بتفصيل أكثر. إذا the value of Kc ممكن تعطيني مؤشر على هل ال reaction بيتجه اكثر نحو ال products at equilibrium طبعا، او بيتجه اكثر نحو ال reactants. كمان مره احنا قاعدين هون بنحكي عن at equilibrium، لانه قيمه ال Kc بنعوض فيها ال concentrations للمواد at equilibrium. Alright؟ تمام، عندنا ثلاث حالات هون. Okay، في حاله اذا كان عندي ال K اكبر من واحد، في كان اذا في حاله اذا كان عندي ال K اقل من واحد، واخيرا اذا كان عندي قيمة ال K بتساوي أو قريبة من الواحد. Well, if the value of K is more than 1, then من تعريف ال equilibrium constant، لأنه هو حقيقة عبارة عن ال concentration of the products raised to the power of their stoichiometric coefficients تقسيم the concentration of the reactants raised to the power of their stoichiometric coefficients, then بنقول إنه ال equilibrium will lie، lie يعني يتجه أو ينحى to the right okay, to this direction, to the right, and will therefore favor the products. إذا راح يكون عندي كمية products أكبر من كمية reactants ل chemical equilibrium at equilibrium إذا كان عندي قيمة ال K أكبر من واحد، وهذا منطق من تعريف ال equilibrium constant. بالمقابل وبكل منطق أيضا، إذا كان عندي قيمة ال K أقل من واحد الآن، then this means إنه قيمة المقام راح تكون أكبر من قيمة البسط، وهذا بيعني إنه راح يكون عندي كمية reactants، تراكيز reactants أكثر من تراكيز ال products at equilibrium. Alright. أخيرا، إذا كان عندي قيمة K بتساوي واحد أو قريبة من واحد، بنقول إنه the equilibrium mixture contains تقريبا equal amounts of both reactants and products. طبعا لازم يكون واضح إنه في حال إذا كان عندي قيمة ال K بتساوي بالضبط واحد، وفي حال إذا كان عندي stoichiometric coefficients of the reactants and products متساويين، فمثلا إذا كان عندي هون لهذا ال reaction، إذا كان عندي قيمة stoichiometric coefficient A بيساوي واحد، و small letter B بيساوي واحد، و small C و small D أيضا هدول كلهم بيساوي واحد، okay، وكانت عندي قيمة ال equilibrium constant بتساوي بالضبط واحد، إذا بتأكد، بكون متأكد إنه قيمة ال concentrations لل reactants وال products بتكون بالضبط متساوية. However، هل في reaction زي هيك؟ أنا صدقا ما بعرف، قد يكون في، ممكن، ما بعرف، بس مش هاي المهم، مش قضيتنا إذا كان في بالضبط عندي equal concentrations أو لا، بس احنا بهمنا إذا كانت قيمة ال equilibrium constant قريبة من واحد، نكون بنقدر نقدر إنه تراكيز ال products وال reactants قراب من بعضهم البعض. okay، هي المؤشر اللي احنا بدنا نفهمه، هاي المعلومة الأهم. أيضا إذا كانت عندي زي ما قلنا قيمة ال K أكبر من واحد، بيكون هذا بيعني إنه في عندي كمية products أكثر من reactants، أو ال equilibrium بيتجه أو ينحى نحو الجهة اليمين، to the right. وإذا كان عندي قيمة ال K أقل من واحد، then بيكون عندي كمية reactants أكثر من products at equilibrium، أو ال reaction will lie toward the left side of the equation. نشوف مثالين. مثلا على سبيل المثال هذا التفاعل واحد من التفاعلات المشهورة، اللي هو تفاعل ال nitrogen gas with 3 moles of hydrogen gas in equilibrium with 2 moles of ammonia gas. okay، هذا واحد من ال simple processes اللي بنصنع فيها الامونيا. مادة الامونيا ممكن نصنعها بشكل، او ممكن نحضرها بشكل صناعي من هذا التفاعل البسيط، مواد او gases موجودة بالجو زي ما انتم شايفين. Alright. الان هذا ال reaction، هذا ال equilibrium reaction، عنده قيمة equilibrium constant بتساوي هاي القيمة 4.1 times 10 to the power 8. okay، 4 10 على القوة 8. okay، في عندي رقم كبير هون لل Kc، رقم كبير جدا لل Kc، وهذا بيشير انه هذا التفاعل يكاد يكون almost باتجاه ال products، وهذا بيعني انه راح يكون عندي كمية products اكبر بكثير من كمية ال reactants اللي موجودة. تمام؟ طبعا بذكركم انه بكل مرة بنذكر قيمة Kc لازم مقابلها نذكر قيمة ال temperature لها قيمة ال Kc هاي، لانه قيم ال Kc again is a constant at a given temperature. القيمة الوحيدة او ال variable الوحيد اللي بيغير قيمة ال Kc اللي هو ال temperature. okay، ل reaction اخر زي مثلا تفاعل ال N2 with oxygen in equilibrium with NO، كلهم بال gaseous state. ال equilibrium constant لهذا ال reaction بيساوي، شوفوا هذا الرقم، 4.6 times 10 to the power minus 31. okay، رقم مش بس اقل من واحد، رقم يكاد يكون اقرب للصفر منه للواحد. وهذا بيعني ايش؟ هذا بيعني بكل بساطة انه الكمية ال reactants اللي موجودة عندي راح تكون اكثر بكثير من كمية ال products اللي موجودة عندي، مشان ينتج عندي رقم زي هيك، قيمة Kc زي هيك. okay، وهذا بيعني انه عمليا، عمليا قاعد بحكي مش نظريا، عمليا ما في products بقيمة Kc زي هيك ناقص 31. عمليا ما في products، او اذا كان في products اكيد راح يكون في عندي few molecules. Okay، اذا كانت عندي كمية كبيرة قاعدة بتتفاعل راح يكون عندي few molecules. لاحظوا انه هذا الرقم اقل من Avogadro's constant. وبالتالي اذا كان عندي مول، 1 mole of N2 مع 1 mole of O2، عمليا ما راح يكون موجود عندي NO. Okay، على اي حال، however، برجع بذكركم انه قيمة ال temperature بتاثر على قيمة ال Kc at very high temperature، يعني مثلا عند 2000 كلفن او عند 2500 كلفن، قيمة ال Kc لل reaction هذا تحديدا بترتفع. Okay، ليش هذا مهم؟ هذا شيء جانبي يعني، بس كويس تعرفوها. لاحظوا انه ال N2 وال O2 هي gases موجودة بالهواء. Okay، الهواء مكون مثل تقريبا، ارقام تقريبيه، هي 80% N2 و20% O2 و1% gases اخرى. لاحظوا انه اذا كان هذا ال reaction عنده قيمة Kc significant، then كل نايت او جزء من النيتروجين وجزء من الاكسجين اللي موجود بالهواء راح يتفاعل ويعطيني NO. بالمناسبة ال NO مادة pollutant، مادة ملوثة للهواء. Okay، fortunately، الحمد لله انه قيمة ال Kc لهذا ال reaction قليله جدا لدرجة انه عمليا ما في عندي تفاعل، ولكن عند درجات حرارة عالية زي مثلا 2000 كلفن وفوق ال 2000 كلفن، هاي القيمة بتصير significantly اعلى. Okay، وهذا بيجعل من تفاعل ال N2 مع ال O2 ببلش يعطيني some products. امتى الحرارات هاي بتتوفر او امتى درجه الحرارة هاي بتتوفر؟ درجه الحرارة هاي بتتوفر عند الاحتراق على سبيل المثال. Okay، فلما بيكون في عندي نار مع وجود ال gases هاي اللي موجودة بالهواء، okay، ممكن انه يتكون هذا الغاز السام او هذا الغاز الملوث، وهي واحدة من المشاكل البيئية طبعا. Okay، الان ننتقل ل اذا شفنا ال heterogeneous and homogeneous equilibria. Okay، بعدين راينا الان اول تطبيق لل equilibrium constant، اللي هو كيف بنقدر اتجاه ال reaction equilibrium، او كيف نعرف كميات ال products اكثر او كميات ال reactants اكثر at equilibrium. الان راح نشوف تطبيق اخر مهم لل equilibrium constant، اللي هو predicting، sorry، the direction of reaction، التنبؤ باتجاه التفاعلات الكيميائيه. وما تخلطوا هذا الموضوع مع الموضوع السابق. الموضوع السابق كنا نحكي at equilibrium، هون لا، هون احنا رايحين نحكي بشكل عام، مش بالضرورة نكون عند كميات at equilibrium. Okay، الان رايح اوضح. Okay، لنفترض انه في عندنا هذا ال equilibrium reaction، في عندنا 1 mole of H2 in the gaseous state بتفاعل مع 1 mole of iodine I2 in the gaseous state، also in equilibrium with 2 moles of HI، hydrogen iodide، ايضا بال gaseous state. ولنفترض انه وضعنا in an experiment، وضعنا كميات معينة من 3 reagents هدول. Okay، وضعنا على سبيل المثال 0.243 molar of H2، okay، و 0.146 molar of I2، ووضعنا 1.98 molar of HI، ال hydrogen iodide. السؤال الآن، هاي الكميات مش شرط انها تكون ال equilibrium concentrations. Okay، طبعا ممكن انها تكون ال equilibrium concentrations، بس مش شرط انها تكون ال equilibrium concentrations، احنا ما بنعرف. Right. ال big question now، هل ممكن نقدر اتجاه التفاعل؟ هل راح يتجه نحو ال products او اليمين، ام راح يتجه نحو reactants او اليسار؟ Well، طبعا بمسالة زي هيك، اني ابدا بحاله معينة عندي فيها تراكيز معينة، مش شرط انها تكون at equilibrium، بقدر اني اعمل calculation بسيط اتاكد هل ال reaction راح يتجه نحو اليمين، نحو ال products، او نحو اليسار، نحو ال reactants. كل اللي بدي اياه هو معلومة ال Kc. Okay, اذا كان عندي قيمه ال Kc، ال equilibrium constant لهذا ال reaction، then بقدر اعمل calculations بسيطه الان راح نشوفها، وراح نقدر نتاكد او راح نقدر نعرف ال reaction باي اتجاه راح يروح. تمام، اذا السؤال بقيمه Kc بهاي القيمه 54.3 وبهاي الكميات اللي احنا ما بنعرف هل هي equilibrium concentrations او لا. قد تكون، ممكن، okay، بس we don't know، على الاغلب لا. اذا السؤال: will there be a direction to form more H2 and I2 reactants or more HI products? Well، مشان نتاكد كيف الاتجاه ال equilibrium راح يكون، اللي بنعمله انه بنحسب ال equilibrium constant expression اللي شفناها سابقا، okay، لهاي التراكيز. So inserting the starting concentrations، هاي ممكن نسميها starting concentration لانه هاي الكميات اللي احنا بدأنا فيها التجربه، وبالتالي التجربه بدأت من هاي التراكيز، فبنسميها starting concentration. So inserting the starting concentrations in the equilibrium constant expression، احنا صيغه ال equilibrium constant expression بنعرفها سابقا، okay. والصيغه ال equilibrium constant expression هي بكل بساطه عباره عن تركيز ال HI مرفوع للقوه 2 تقسيم تركيز ال H2 مرفوع للقوه 1 ضرب تركيز ال concentration of I2 ايضا مرفوع للقوه 1، okay. هاي تركيز ال HI تربيع، تركيز ال H2 للقوه 1 ضرب تركيز ال I2 للقوه 1. طبعا انتم رايحين تحكوا الان انه هذا تعريف ال equilibrium، هذا المفروض اذا حسبت الكميات هاي بهذا القانون المفروض يطلع عندي Kc، لانه هذا تعريف ال equilibrium. والجواب لا، طبعا لا، لانه احنا هون ال concentrations اللي رايحين نعوضها هي مش ال equilibrium concentrations. في حال اذا عوضت ال equilibrium concentrations، then هذا راح يعطيني Kc. اذا عوضت concentrations that are not at equilibrium، then انا هون بكون قاعد بحسب شيء ثاني له اسم، كمان شوي راح نشوف اسمه، okay. However، starting concentrations هاي بنقدر نحسبها من خلال ال equilibrium constant expression، okay. خلينا نعوض. في عندي تركيز ال HI بيساوي 1.98، بعوضه تربيع. تركيز ال H2 معروف 0.243 للقوة 1، وتركيز ال I2 أيضا معروف 0.146 مرفوع للقوة 1. بحسب الكمية هاي وبلاقيها 111. الآن لاحظوا اللي بدي أعمله الآن إنه بدي أقارن الكمية اللي حسبتها هون مع starting concentrations، okay، اللي هي 111، بدي اقارنها مع قيمه ال Kc. هذا اللي راح نعمله. بس عفوا، فاتني انبهكم لل subscript i هاي اللي هون. So the subscript i هون indicates concentrations at a particular instant. I اختصار ل instant، instant يعني لحظه، والمقصود هون بلحظه عند اي لحظه، مش عند الاتزان، او مشان اكون ادق، مش بالضروره انها تكون عند الاتزان. كمان مرة، ال equilibrium constant expression هو عبارة عن expression لما بعوض قيم التراكيز عند لحظة الاتزان أو بأي لحظة بالاتزان لما تثبت التراكيز، بأي وقت لما تثبت التراكيز أو بعدها، بكون أنا قاعد بحسب Kc. تمام؟ إذا الآن عوضنا قيم أخرى للتراكيز عند غير الاتزان، ما بكون قاعد بحسب Kc. Okay، مشان نعبر عن هاي الحقيقه، مشان نعبر عن حقيقه انه احنا هون قاعدين بهذا ال expression قاعدين بنستخدم تراكيز غير التراكيز عند الاتزان، بنحط هون subscript i عند كل reagent بال equilibrium constant expression, okay, to indicate that those are not the equilibrium concentrations. تمام، نرجع لموضوعنا. اذا لما حسبنا ال equilibrium constant expression عند تراكيز غير الاتزان او مش عند الاتزان، then بنحصل على هاي القيمه اللي هي بمثالنا احنا هون 111. اللي لازم نعمله الان، لازم نقارنها مع قيمه ال Kc اللي هي 54.3. الان هاي القيمه، قيمه ال 111 اللي هي او قيمه ال equilibrium constant expression عند تراكيز غير الاتزان، واضح انها اعلى من قيمه ال Kc، لانه 111 اكبر من ال 54. اولا هذا إذا أول معلومة بنقدر نتأكد منها إنه this system is not at equilibrium. كونه لما استخدمت التراكيز اللي بدأنا فيها، هاي التراكيز بتعريف ال equilibrium constant expression، وظهر عندي رقم مختلف عن ال Kc، بغض النظر انا مش هون قاعد بحكي لوين التفاعل راح يكون متجه اكثر، انا قاعد بحكي انه هل احنا عند الاتزان ولا لا. بما انه طلع عندي رقم مختلف، اذا اولا this system is not at equilibrium، احنا هون مش بحاله اتزان، وبالتالي التراكيز هاي مش التراكيز الاتزان، those are not the equilibrium concentrations حقيقه. Okay، اذا بدانا واحنا مش عارفين، اذا بدانا بصدفه مثلا بالتراكيز اللي هي ال equilibrium concentrations وعوضناها هون، اذا كانت هاي equilibrium concentrations كان راح يطلع عندي رقم لازم يساوي 54.3. Okay، but obviously هون بما انه ظهر عندي رقم مختلف، اذا التراكيز هاي is not equilibrium concentrations. هذا اولا. ثانيا وهذا الاهم، بما انه هون ظهر عندي رقم اكبر لما عوضت ال concentrations اللي بدات فيها بهاي ال expression، وظهر عندي رقم اكبر من 54، this means انه some of the HI will react to form more H2 and I2. التفاعل راح يتجه بهذا الاتجاه من اليمين لليسار، او some of the products راح يتفاعلوا اكثر مشان يتجهوا نحو ال reactants. كيف عرفت هاي المعلومه؟ طلع هون الرقم 111 اللي هو اكبر من الرقم 54. طبعا بما انه احنا هون مش عند الاتزان، اذا ال system راح بعد فتره معينه راح يتجه نحو ال equilibrium concentrations. وكيف ال system راح يتجه نحو ال equilibrium concentrations؟ عن طريق انه القيم التراكيز اللي هون لازم توصل لحاله الاتزان، يعني بمعنى اخر لازم ال Kc يوصل ل 54. كيف هذا الرقم بده يصير 54؟ عنده خيار واحد فقط، مخرج واحد فقط، نقلل كميه ال products ونزيد كميه ال reactants، هيك الرقم هذا بقل حتى يوصل لل 54 اللي هي قيمه ال Kc. Very simple, very simple and very logical، كثير منطقي وكثير بسيط. فاذا كان عندي مثل هذا المثال، اذا كان عندي تعويض ال concentrations بال equilibrium constant expression اكبر من ال Kc مثل هذا المثال، اذا نحن بنكون متاكدين انه ال products راح يتجهوا نحو ال reactants، وراح يظل التفاعل بهذا الاتجاه باتجاه ال reactants حتى نوصل لتراكيز ال equilibrium، وبالتالي قيمه ال Kc راح تصير 54.3 then. Okay، اذا the net reaction، التفاعل بالنهايه will goes to the left باتجاه ال reactants to reach equilibrium، بظل التفاعل مستمر حتى يوصل الاتزان. Okay، اذا الان بنعرف اللي بنسميه ال reaction quotient Qc. حقيقه القيمه هاي اللي حسبناها، okay، اللي هي اني اعوض التراكيز اللي بدانا فيها او التراكيز عند اي لحظه بتعريف ال equilibrium constant expression، هاي القيمه بنسميها reaction quotient. اذا بنعرف ال reaction quotient الان، بنرمز له ب Qc. Okay، ال equilibrium constant كنا نرمز له ب Kc، reaction quotient بنرمز له ب Qc، Q for quotient. This is an expression that has the same form as the equilibrium constant expression, but the concentration values are not those at equilibrium. ال reaction quotient عنده نفس صيغه ال equilibrium constant expression. Okay، طلعوا هون احنا عوضنا التراكيز هاي بنفس صيغه ال equilibrium constant expression تبعت ال equilibrium constant، ولكن التراكيز اللي قاعدين بنعوض فيها هي مش تراكيز ال equilibrium، but the concentration values are not those at equilibrium. الآن بنعرف إذا for the general reaction المواد reagents capital A capital B in equilibrium with capital C and capital D with stoichiometric coefficients كالعادة small letters A, B, C and D, then the reaction quotient is defined as QC is defined as. the product of the concentrations لل انا yes, the product of the concentration of ال product، قصدي هون حاصل ضرب. اذا حاصل ضرب تراكيز ال products اللي هم المواد C and D، كل واحد مرفوع لل its corresponding stoichiometric coefficient، تقسيم حاصل ضرب تراكيز ال reactants A and B، كل واحد مرفوع لقوة stoichiometric coefficients. بالإضافة لهيك، لاحظوا هون إنه في عندي I subscript عند كل reagent to indicate that إحنا هون قاعدين بنعوض قيم that are not at equilibrium. Okay. لاحظوا إنه هذا التعريف هو عمليا او ابتداء هو نفس تعريف ال equilibrium constant، but بتعريف ال equilibrium constant اذا كان هون عندي Kc كنا نعوض التراكيز at equilibrium، okay، بينما هون احنا قاعدين بنعوض التراكيز at any instant، عشان هيك عبرنا بال any instant هاي بالرمز I. اخيرا بذكركم كمان مره انه قد تصدف انه ال concentrations اللي بدانا فيها التفاعل تكون هي نفسها ال equilibrium concentrations. بهاي الحاله لما بتحسب Qc راح يعطيك نفس قيمه Kc، لانك انت بتكون عمليا بدات بال equilibrium concentrations، وبالتالي بهذا الشكل التفاعل راح يكون عند الاتزان، وبالتالي ما راح يتجه اكثر نحو ال products او اكثر نحو ال reactants. ايضا مشان نلخص التحليل اللي عملناه بالمثال السابق، اذا وجدنا قيمه ال Qc اقل من او اكبر من او تساوي، الان اذا بدنا نتاكد انه we are، او اذا بدنا نتاكد كيف ال direction of the reaction راح يتجه اذا بدانا ب concentrations that are not those of equilibrium، اول شيء بعمله بحسب ال Qc عن طريق هاي العلاقه البسيطه. لازم يكون عندي قيمه ال Kc مشان اقدر اقارن، then بقارن القيمتين مع بعض. وفي عندي ثلاث حالات: اذا كانت قيمه ال Qc اكبر من قيمه ال Kc، then simply the reaction will go to the left، will go to the left، يعني راح يكون او راح يروح باتجاه ال reactants. طبعا هذا بديهي. ايضا مره اخرى، اذا طلع عندي قيمه ال Kc، ال Q، عفوا انا اسف، اذا طلعت عندي قيمه ال Qc اكبر من قيمه ال Kc، this means انه هاي القيمه لازم تقل، okay، مشان توصل للاتزان. وهاي القيمه بتقل بحاله واحده فقط، اللي هو اقلل من قيمه ال products وازيد من قيمه ال reactants، يعني بمعنى اخر بتجه بهذا الاتجاه. الحالة الأخرى، إذا كانت عندي قيمة ال Kc أقل من قيمة، أنا آسف، إذا كانت عندي قيمة ال Qc، reaction quotient، أقل من قيمة ال Kc، then the reaction will go to the right. تمام. إذا وجدت قيمة ال Qc أقل من ال K، أقل من ال equilibrium constant، then الحل الوحيد، المخرج الوحيد انه اوصل لحاله الاتزان عن طريق اني ارفع رقميا هاي القيمه. وكيف ممكن ارفع رقميا هاي القيمه؟ الحل الوحيد، المخرج الوحيد ايضا، اني اضيف او يزيد عندي تراكيز ال products ويقل عندي تراكيز ال reactants، يعني بمعنى اخر بيتجه بهذا الاتجاه، بيتجه من اليسار لليمين، okay، او بيتجه نحو ال products. اخيرا، وكما هو متوقع، اذا حسبت ال Qc ولقيته مساوي لقيمه ال Kc، اذا بيكون ال reaction at equilibrium. بكل بساطه بيكون ال concentrations هاي اللي انا قاعد بحسبها بتكون ال equilibrium concentrations، okay. نفس الفكره هاي ممكن ايضا نعبر عنها من خلال diagram. هذا ال diagram انا اخذته من كتابكم، هو موجود بكتابكم، هو بيعبر يعني بشكل بسيط عن ايش لازم يصير اذا بدات بتراكيز مختلفه عن ال equilibrium. الفكره الرئيسيه هون، قبل ما نروح للتفاصيل، الفكره الرئيسيه انه اذا كان في عندي اختلاف بين ال Kc وال Qc، لاحظ انه بالحالتين انا قاعد ال system راح يتجه باتجاه انه القيمتين هدول يتساووا، okay. اذا at equilibrium، okay، لازم اوصل لقيمه Kc مساوي لقيمه ال Qc. الان لاحظ انه هون ممكن انه يكون في عندي حالتين، okay. الحاله الاولى انه قيمه ال Qc تكون اكبر من ال Kc، وبهاي الحاله التفاعل راح يتجه نحو اليسار. هذا السهم بيشير انه التفاعل بيتجه نحو اليسار، يعني بمعنى اخر بيتجه نحو ال reactants. Okay، والحالة الثانية انه قيمة ال Kc او قيمة ال Qc تكون اقل من equilibrium constant، ال reaction quotient بيكون اقل من ال equilibrium constant، وبهي الحالة ال reaction راح يتجه نحو اليمين زي ما هو اتجاه السهم واضح، يعني بمعنى اخر بيتجه the direction of the reaction will goes toward the products. Okay، هون تلخيص هذا الكلام، QC must move toward KC. هاي ذكرت هون الثلاث حالات هاي او الحالتين بالرسم، هاي الحالتين اذا كانت طبعا الحالة الثالثة اذا كانت قيمة ال Qc بتساوي قيمة ال Kc، اذا التفاعل is حقيقة at equilibrium. However، انا بصراحة يعني حطيت هاي الرسمة كنوع من الاضافة لانه ما فيها شيء جديد. بعض الطلاب ممكن او افضل لهم انهم يتخيلوا هاي الحالة عن طريق هاي الرسمة. انا شخصيا يعني انا بحب اتعامل مع الارقام اكثر، وبالمناسبة ما في داعي لحفظ هاي ال three conclusions، وما في كمان داعي لحفظ هاي الرسمة. للي بيشتغل، للي بيفكروا بطريقة الارقام، هي ابسط طريقه. ما تحفظ انه Qc اكبر من Kc وبالتالي ال reaction will go to the left. اذا كانت عندك قيمة ال Qc اكبر من ال Kc، اذا انت you are not at equilibrium. هاي القيمة لازم توصل لل equilibrium. وكيف ممكن توصل لل equilibrium؟ عن طريق انه قيمة ال Q تقل مشان توصل لل equilibrium constant، وقيمه هاي القيمة بتقل عن طريق اني اقلل ال product وازيد ال reactants، وبالتالي بيتجه بهذا الاتجاه. Okay، انا شخصيا هيك بفكر فيها، وبتمنى انكم انتم تفكروا فيها بالطريقة الحسابيه البسيطة هاي، افضل من انه نقعد نتذكرها اذا كانت Qc اقل من Kc بتذكر دائما انه it will go to the left. يعني هذا اسلوب حفظ اكثر منه اسلوب فهم. ايضا هاي ال figure كمان مرة انا للامانة حطيتها فقط اذا في طلاب ممكن يتخيلوا هذا الوضع بشكل visual، بشكل يعني صوري خلينا نقول، يمكن تكون افضل لهم، بس انا بنصحكم انكم تفكروا فيها على مستوى الارقام بيكون افضل. Okay، وهي الفكرة البسيطة بنستخدمها اذا مشان نعرف، وهي حاله مهمة مشان نعرف انه عند اي تراكيز ممكن نبدا فيها الان بقدر اقدر التفاعل تبعي باي اتجاه راح يتجه. راح يتجه نحو ال products اكثر او راح يتجه نحو ال reactants اكثر، وهذا مثال على هاي القضية. Okay، هذا كان ثاني تطبيق للاستفادة من معلومة ال Kc. Okay، ثالث تطبيق اللي هو ال calculations of equilibrium concentrations، وهون هذا الموضوع راح نبدا فيه بالمحاضره القادمة، ولكن خليني اقدم هون فقط عن طريق اني يعني امهد لهذا الموضوع عن طريق سؤال. هل اذا كان عندي an equilibrium constant، okay، Kc، an equilibrium constant Kc، و هل ممكن اني اعرف ال equilibrium concentrations، التراكيز at equilibrium لاي reaction اذا كنت بعرف ال Kc؟ هذا الموضوع اللي طبعا الجواب نعم، وفي عندنا طرق راح نشوفها، في عندنا راح نشوف اكثر من مثال. هذا الموضوع افضل شيء نوضحه عن طريق مثال. فالمره الجاية راح نبدا ب section 14.6، المحاضرة الجاية راح نبدا ب section 14.6 و that's it. ملاحظة صغيرة، أنا ما بعرف ليش المرات السابقة كنت كل محاضرة أنزلها ب two videos، يعني ما تسألوني ليش لأنه أنا شخصيا ما بعرف. إن شاء الله من الآن فصاعدا راح تصير كل محاضرة عبارة عن one video مدتها تقريبا ساعة، ممكن تكون أقل شوي من 60 دقيقة، ممكن تكون أكثر شوي من 60 دقيقة. المهم إنه بالنهاية إن شاء الله بنغطي المادة كما يجب. Okay، وشكرا لكم والله يعطيكم العافية.